في عالم مليء بالتحديات تذكر أن الأمل هو شعاع النور الذي يضيء دربك. ليس كل ما تراه صعبا مستحيلا. كل تجربة سواء كانت جيدة أو سيئة تعلمك شيئا جديدا. لا تستسلم، فكل يوم جديد يحمل فرصة جديدة. اجعل من كل عقبة خطوة نحو النجاة. أنت قادر على تحقيق أحلامك، فقط آمن بنفسك وابدأ، لأن الأمل لا يموت بل يولد من جديد مع كل شروق شمس. نعم.